يا هلا فيكم يا شباب. عم تدوروا على أصوات انفجارات احترافية ترفع من مستوى مشاريعكم، سواء كنت عم تعمل فيلم قصير أو فيديو يوتيوب أسطورة. الصوت هو اللي بيعطي روح للمشهد. اليوم جبت لكم أقوى 10 مؤثرات صوتية للانفجارات السينمائية، جاهزة وبدون حقوق. اسمعوا الفيديو للآخر لأنه رح خبركم كيف تحملوا هالحزمة كاملة بضغطة زر. خلونا نبلش. رقم واحد: الانفجار السينمائي الضخم. رقم اثنين: انفجار القنبلة مع حريق. رقم ثلاثة: الانفجار النووي. رقم أربعة: ضربة البيس العميقة. رقم خمسة: انفجار القنبلة السريعة. رقم ستة: الانفجار البعيد. رقم سبعة: انفجار الخيال العلمي. رقم ثمانية: انهيار المباني بعد الانفجار. رقم تسعة: الانفجار تحت المي. رقم 10: الضربة السينمائية الخاطفة. وهيك بنكون خلصنا مثل ما وعدكم. إذا حابين تحملوا كل هالأصوات في ملف واحد وبأعلى جودة للمونتاج الاحترافي، رح تلاقوا الرابط المباشر بأول تعليق مثبت وبالوصف. حملوها وابدعوا بمشاريعكم، ولا تنسوا اللايك والاشتراك لتشوفوا حزم مؤثرات تاني. سلام.